السلام عليكم اخوتي خواتاتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا. سلام. اليوم الاصدقاء بغيت نهضر معكم على واحد الموضوع. الصراحه كنت شحال باغي نقولوا هادشي طرا تقريبا امتى شي 4 years شي 4 سنين بحال هكاك الاصدقاء. وكنت هذيك الساعه في الاوائل يلاه جيت لهنايا لهاد البلاد هادو، كنت كنتردد علاش نقول لكم هذا البلان هذا نعاودو شي نهار. كنت نقول نعاودو ما نعاودوش نعاودو ما نعاودوش، والصراحه قلت نشاركوا معاكم دابا. والحمد لله يعني هنا باش نبينوا واحد الحاجه الاصدقاء، كيبقى الرزاق هو الله سبحانه وتعالى. هذا هو موضوع على هذه القضيه هذه. نهار اول مره جيت الاصدقاء كان واحد البلان، وهو جدي لويز. علاش عزيز عليا جد لويز بزاف وعائله لويز كاملين عزازين عليا، وحتى انا عزيز عليهم الحمد لله. نتوما لاحظتوا هادشي في فيديوهات. البلان هما فيها الاصدقاء. اول واحد كان قال لي واحد البلان اللي صراحه عز عليا بزاف بزاف، ولكن ما بغيتش نطمع فيه كاع نهائيا. كاين اللي غادي يقول لك لا وهكا، لا علاش كتقول هكا كذاب او شي حاجه بحال هكا. معايا المدام راه ما غاديش نحتاج نكذب في هاد الامور هادو، واصلا الناس اللي متبعينا من شحال راه غادي يعرفوا هادشي، غادي يحسوا به. جد لويز الاصدقاء ملي كنت اول مره جيت لهنايا باقي ما عندي لا خدمه هنايا، ما عندي والو، ما عندي حتى شي حاجه هنايا في هاد البلاد، باقي جديد. قال لي واحد البلان انا والمدام نيت كان عيط لينا وريحنا. وبحكم المدام، بحكم جد لويز الاصدقاء عنده جوج ولاد. باش نشرح لكم هذه القضيه هذه، عنده جوج ولاد. هاد الجوج ولاد واحد هو الاب ديال لويز والاخر عمها، وهذاك عمها ما عندوش الولاد. وبات لويز عنده غير لويز هي اللي عنده، اما اخت لويز راه ديك اختها من امها. اما لويز عندهم غير لويز بوحدها. ناض جا عندنا واحد النهار وبدا كيهضر معايا وجبد معايا هذا الموضوع هذا. جد لويز قال لي دابا نتوما يلاه جيتو هنايا وعارفين بان الدنيا باقا ولات صعيبه، القضيه المعيشه ولات صعيبه والمسائل. انا حيت باقي جديد انا هنا باقي ما عارف والو. وكيعاودنا انا ولويز ويقول لينا راه فكرت مزيان على حساب الدار اللي عنده هو ديالو. قال هو يقول لي غادي نعطيها لكم الا مشاو ان شاء الله. ما عرفنا شكون السابق اللي يطول في عمره من الاصدقاء هذه ما كيامنوش بهذه القضيه هذه، ماشي كيامنوش بها، ما عارفين. كيقولوا ما عارفين شكون اللي غادي يسبق، ولكن ديما كيقولوا اللي كبير غادي يموت. We talk about this in this country. This is a normal thing. كيف قالت المال قالت لك البلان هذا كيهضروا عليه، هادشي ديال الوارث وهادشي ديال المسائل اللي غادي يخليهم من بعدهم. قال لي ان شاء الله ملي غادي نمشي غادي نخلي لكم الدار، غادي نعطيها لكم. الدار هي اصلا ساويه تقريبا، نعطيكم انا نهضر بالدرهم، ساويه بالفلوس ديالنا ساويه تقريبا شي 250 مليون. هي دابا هنايا ساويه تقريبا شي 200 الف باوند. الباوند راه كيساوي 12 درهم و50. One just sold 255,000. which one؟ The one opposite. وحده قدامهم تباعت ب 250 الف باوند. قول لي هي هذيك 300 مليون تباعت، وهذه دايره تقريبا واحد 200 بحال هكاك وشي حاجه ديال الباوند، اللي هي تقريبا واحد 250 حتى 260 بحال هكاك المليون. قال لي غادي ندير معاك واحد البلان. قلت ليه شنو هو؟ انا كنسمع انا ولويز. ويقول لي انا قررت نعطيكم هاد الدار هذه ملي غادي يموت الله يحفظه مسكين الله يطول في عمره. قلت لي اياه. ويقول لي وكيف عندي هو غير جولاد، قال لك خاصني نهضر غير مع ولادو، يهضر مع ولادو ماشي صافي يسمحوا لكم في هذاك الشيء. قلت لي لا ما يمكنش. قلت لي ما يمكنش. قلت لي شوف حنا كنامنوا بواحد الحاجه، الا كنت باغي ندير واحد الحاجه ما خاصنيش نبقى نطمع فيك، باش ولادي بنتي حتى هي ملي تكبر وبنتي دابا الاخرى يحسوا بان راه خاصني ندير شي حاجه ويعرفوني انا درت شي حاجه على قبلهم. الا درت الدار خاصني نديرها بدراعي. قلت لي انا هادشي زوين هادشي اللي قلتي لي، والصراحه فرحني ما كذبش عليكم. مناش فرحني غير ديك القيمه اللي عطاني. يعرف شو انا هو كيف فكر لويز وكيف فكر لي حتى انا، ولكن هو مقرب ليا بزاف الاصدقاء. قلت انا ديك القضيه قلت لي ما يمكنش. يعني صافي سديت مع هذا المشكل، انا باقي جاي الهضره، سديت مع هذا البلان هذا. دازت المده الاب ديال المدام ويهضر معانا على هذه القضيه هذه، لقى قالها ليه وصلاتو الاخبار. ناض مسكين بات المدام قال واحد الكلمه اللي زوينه الصراحه، والله عرفتي بقى فيا وحسيت بلويز راه كتفهم. قال لي الا الدار كانت ساويه 200 الف باوند، حنا نهضروا بالباوند دابا الاصدقاء 200 الف باوند. قال لنا هي المفروض خاصها تقسم على جوج، 100 الف لبات لويز و100 الف لعمها. قال لنا ديك 100 الف اللي هي تقريبا واحد 120 مليون بحال هكاك، قال انا عطيتها لكم. قال انا باغي صافي خذ الدار. هادشي اول مره كنعاود لكم يلاه جيت. قال انا عطيتها لكم، شوفوا غير مع عم لويز مع خوه الا كان غادي يتصارف معاكم بها، الا كان غادي يعطيها لكم تا هو فابور، اولا غادي ينقص لكم واحد الثمن قليل يخلي زعما تبقى لك 50 الف باوند اللي نعطيوها ليه تقريبا واحد 70 مليون بحال هكاك نعطيوها ليه.
نات قلت لي انا ملي قال لي هذاك الهضره او خبت لويز يعني حدودي ما كيبانش في الفيديوهات بزاف، ولكن راه الله يعمرها دار مسكين هضر معايا مسكين وقال لنا هاد الكلمه هذه You don't صح. like being filmed. يا هيش لايك از كوايت Yeah, you don't videos, like yeah. being filmed either. ما كيبغيش يكون في الفيديوهات بزاف، واخا ما قالنا والو الصراحه. even that he never said I don't want to be in the video. No, he But you just can never film. likes. Yeah. No. هو حدودي بزاف كيحشم. نفس انا ملي قال لي هذاك البلان هنا علاش عزوا عليا انا بزاف. عائله لويز صراحه متقرب منهم دابا واحد القرب اللي زوين بزاف يعني قراب لبعضياتنا بزاف. هادو هما الحوايج اللي خلاونا يعني نحترموهم بزاف، نبغيهم بزاف، وحتى هما كذلك. ولكن ملي جيت هضرت مع بات لويز قلت ليه لا ما يمكنش. قلت ليه شي حاجه اللي ماشي غادي نطمع فيهم على شي. انا اللي جاي من بلاد غادي نبان انني غادي نبقى بارد وغادي ما ندير حتى شي حاجه وغادي ناخذ لهم دارهم الاصدقاء. يعني ولادهم اللي غادي يكبروا تما غادي يطمعوا في جدودهم اللي يطمعوا في البراني. لا ما يمكنش. يعني داك الشيء هادشي انا باقي ما عارف والو ديك الساعه، ولكن الحمد لله ربي يسر. يعني بلا دارهم بلا شي حاجه خدمنا يعني وجمعنا. والصراحه راه داكشي اللي ما كنعاودش في الفيديوهات اللي كنعاود لكم انا، راه كنعاود لكم تقريبا واحد 20% من الحياه ديالنا الاصدقاء. راه شي حوايج والله حتى العذاب دازها الاصدقاء، اقسم بالله. باش تجمع فلوس وتبقى تضرب تماره ودير هكا ودير هكا ودير هكا باش الله دير واحد الحاجه اللي ديالك وكتحس بها ان ديالك، تغير اللي بغيتي دير اللي بغيتي. بحال دابا راه كنبني في الدار دابا حاليا كنعاود فيها البني كامل. ويعني هاد الامور اللي زوينين. هاد القضيه هذا الاصدقاء من نهار قالوا لي هاد البلان والدي لويز وقالوا لي يا جد لويز داكشي بقيت مقرب ليهم. ولحد الان سبحان الله الايات تقلبات الاصدقاء والله العظيم. يعني هذاك الشيء اللي كانوا كيتمنوا يكون عندهم شي وليد ما عندهمش، جيت انا بحال انا ولدهم. وتما بحال الوالدين ديالي، بحال دابا بات لويز راه بحال الاب ديالي. جد لويز راه هو كنقول لي بحال الاب ديالي، ما كنقولش انا جدي كاع بحال جدي مثلا، كنقول لي بحال الاب ديالي لحقاش هو مسكين قريب لينا وتبت لويز قريب لينا. وهذا الشيء انا ما كنهضرش على جدات لويز على مات لويز، هذوك تما حاله خاصه، هذوك مساكن هذوك راه بزاف. بحال دابا حاليا كنصوروا راه بناتي عند مات لويز شاداهم لينا لتحت. يعني هادو هما الحوايج اللي كنبين لكم ان هاد الناس راه الله يعمرها دار. وسبحان الله العظيم الايات تبدلات. هذاك الشيء اللي كنت غادي زعما انا نطمع فيهم ولاو هما اللي مساكن ولاو طامعين فينا. We've always been a close family though. يا وكنعاونوهم Always. الا كانت خاصهم شي حاجه كنعطيها لهم. وكتبقى داك الشيء يعني بحال كنعطي الوالديه الاصدقاء، بحال كنعطي الوالديه. كان الاب ديال المدام كانت خسرات لي طوموبيل، مشينا خدينا لي طوموبيل ويعني بحال شريت الاب ديالي. والصراحه وتا لويز راه ماشي وحده اللي في الزنقه ولا شي حاجه كنعرفها ولا، راه المدام هذا الاصدقاء وهي ظريفه مسكينه وقفات معايا والله كتفرح فرحتي والله. داكشي علاش حيت الاب ديال المدام حتى هو كيف قلت لكم هو غير ديك الكلمه اللي قالوا لي ديك زوينه هي واخا ما تطبقاتش. اقسم بالله العظيم راه كاين اللي ما غاديش يتيق. انا اقسم بالله العظيم تقلنا ليهم لا، يعني باش تعرفوا هذه القضيه. ونات هو الاب ديال المدام خد لي الطوموبيله الاولى والثانيه وبخير وفرحان حتى هو. وملي كندير انا هادشي هذا الاصدقاء ما كنتش كنعاود لكم كاع على هاد القضيات هادو، ما كنعاودهمش. ولكن جات هاد الفرصه هذه باش نعاود لكم كيفاش هاد الناس علاش قرابين ليا وانا قريب ليهم. هذا ما كاين. والبلان ديال الاصدقاء علاش ما تحولناش للمغرب، كنا كنقولوا غادي نمشيو للمغرب. خلي لويز تقول لكم شي كلمه على هذا البلان ديال المغرب. علاش ما مشيناش للمغرب، ما بقينا ساكنين في المغرب؟ Family. علاش؟ Because your family is so big and they all live, you know, pretty much in the same place, things like that. Your mother has got how many grandchildren? يا انا غادي نشرح لكم More الاصدقاء. than enough انا grandchildren. نشرح لكم الاصدقاء. هنا عاوتاني كترجع للقضيه ديال انهم يعني خاصني انا ندير عليهم المستحيل. نهار ايام كنت كنقول لكم انني غادي نعيش في المغرب I will when the kids are older. We've said that. يا ملي غادي يكبروا الوليدات ان شاء الله ديك الساعه غادي نعيشوا في المغرب الاصدقاء. ولكن ماشي دابا الصراحه. اول حاجه غادي نهضر على الخوت ابار. يعني الا درت هذا البلان هذا اللي نعاودوا لكم على قبل والدي المدام وجدودها، بغيت نديرو حتى على الحوايج اللي دابا طاريه في المغرب ما بقاش كتعجب الاصدقاء. نهار كانوا بغاو يقتلوا لي بنتي انا في السبيطار، هذا كلينيك الاصدقاء، بغاو يصفيو لي بنتي. هي ازماتيك وخاصه الاكسجين وكيعذبوا فيها، والاكسجين هبط لها 82 الاصدقاء وكيشوفوها كتعذب. علاش؟ غير بغاوني باش نبقى نزيد انا الخلصه نخلص لهم نزيد الليلات. والساعه انا كنت انا ما بغيت نجبد معاهم لا صداع لا والو الاصدقاء. راه عاودت لكم هذه القصه هذه، بغيت نجبد لهم معاهم لا صداع لا حتى شي حاجه. خليت انا هذاك الشيء خدام
بقيت كنوقف عليهم كنقول لهم دير له اكسجين دير له هكا وانا حسابي في راسي حتى نهار صافي حسيت بها ولات مزيان. نهار جيت نخلص قلت لهم عطوني الفاكتوره كنشوف الثمن شحال داير قلت لهم ما غاديش نخلصكم. يعني ما كنت جيت نضارب معاهم ما غاديش عاد تقول لي بنتي انا ديك الصح في الساعه الا بغيت نضارب معاهم يعني ماشي انا اللي رابح. خليت هذاك الشيء انا هو هذاك كنستغل في هذاك الوضع باش يداووا لي بنتي ولكن انا حسابي في راسي ملي جيت نخلص ما بغيتش نخلصهم. صدقوا محيد لي النص الاصدقاء ديال الخلاص حيت عرفوا راسهم شنو داروا. هذه اول حاجه. بغيتش نغامر بنتي انا نسكنها في المغرب حاليا على قبل المرض ديالها مزمنه الاصدقاء والناس ديال الازماتيك راه عارفين القضيه. ولكن حاجه اخرى الاصدقاء وهي على حساب والدي لويز. كيف قلت لكم عندهم غير بنتهم لويز هي اللي عندهم وعندهم حفيده وحده كانت ديك الساعه اميره دابا عندهم ليلى. يعني جوج حفاد اللي عندهم في العائله ديالها كامله. ملي جيت نشوف قلت غادي نهبط للمغرب غادي نسكن في المغرب. اول حاجه ماشي غادي نحيد لهم غير الحفيد ديالهم غادي نحيد لهم حتى بنتهم اللي عندهم هي وحده بنت وحده اللي عندهم. I don't know what they would do. هاد القضيه هذه اللي قالت ما عرفاش شنو غادي يديروا. راه فين كنجيو عندهم الاصدقاء بحال جدود لويز مساكن ملي كنجيو عندهم للدار راه كنلقاو مساكنه جالسين كتشوف فيه ويشوف فيها الملال عندهم حتى كتجيب لهم الاميره داكشي كدير لهم واحد لومبيونس في الدار كيبقاو يعيطوا لها اميره هكا يشوفوا عندها كيمشيو ندخلوا عليهم من لا غفله هاو فاندم. Yeah, they didn't do nothing. كيديروا والو جالسين مساكن جدود لويز جالس بحال تشوف فيه وتشوف فيها. Phil's not driving now as well. وما كيسوقش مسكين حيدوا ليه البيرمي على قبل المرض ديالو جدود هذا. قلت انا ما كاين لاش نحيد اليوم هذا الشيء. حتى الوالده قالت لي مسكينه راه ماشي مشكل لحقاش والده عندها الحفايد حتى هي في المغرب تبارك الله يعني ماشي ناقصينها. And your family, they understand this. Yeah, this what I'm saying. Yeah. يلا قالت حتى العائله ديالي راه فهموا هذه القضيه وقالوا لنا ماشي مشكل انا كنشرح لكم فيها نيت. الوالده تي قالت ماشي مشكل وهضرات مع الام ديال المدام قالت لها لا تبقى عندك على حساب بنتي. قالت لها يبقاو عندك. دابا كنقول بنتي على قبل اميره دابا بناتي تبارك الله كتقول لهم يبقاو عندك ماشي مشكل لحقاش مساكن خلق لهم واحد الجو. راه الناس الكوره الاصدقاء راه عندهم الملال الخوت اقسم بالله العظيم راه الملال بزاف. الا ما كانش عندهم واحد الدراري الصغار داكشي راه ما كيكونش عندهم واحد لومبيونس اصدقاء ولا يكون واحد كنفوجوا عليهم وحق الله. بحال قلت لكم دابا جدود لويز كندخلوا عندهم على غفله كنلقاوهم جالسين بحال هكا حتى التلفازه طافيه جالسين تشوف فيه ويشوف فيها. تخيلوا داك العيشه الاصدقاء كبار هما. جدة لويز عندها 76 عام وجده عنده 75 عام. هذا العام يكمل 75 حتى يكبر منه بعام. يعني هو الاصدقاء وما كيعرفوا يديروا والو جالسين بحال هكا. يعني ملي كنجيو عندهم تقريبا كل نهار كنخلقوا لهم هذوك الاجواء وكنمشي انا وكنخليوهم هما العيالات وبنتي تما يلعبوا معاهم. كنمشي انا وجد لويز نبقاو نهضروا على شنو عنده شنو باغي يدير. الا كانت شي حاجه نعاونوا فيها مثلا طلع لي للسده نجبد لي شي حاجه الا كانت خاصه. والدنيا هي ديال الاصدقاء. هادو هما الحوايج اللي ما بغيتش دابا نمشي للمغرب الاصدقاء ما بغيتش نحرمهم لا من بنتهم لا من الحفايد ديالهم الاصدقاء. هذا ما كان يعني حتى هما الاصدقاء وقفوا معايا بزاف. ملي يلاه جيت اول مره وقفوا معايا بزاف سكنت عندهم في الدار لحقاش انا ملي يلاه جيت راه ما عارف والو الاصدقاء هنايا. كانت اول مره بات لي الدنيا هكا وما كاين لا عرب هنايا حداهم ما كاين حتى شي حد اللي على الاقل شي واحد مثلا نتانسبيرا منه ولا نسولو ولا نقول لي شي حاجه يعرفني عليها ولا شي بلان بحال هكا ما كاينش. كنت جيت هنايا لقيتهم الحمد لله الله يعمر دار. هادشي لاحظتوه الاصدقاء في الفيديوهات الاولين وكيفاش كيتعاملوا معايا ملي كنت جيت للدار وكندير لها الاصلاح. راه كلهم لا من عم لويز لا من مرتو لا من جدودها لا من والديها كيمنكوا الخدمه. تخيل باه كيمنك الخدمه اقسم بالله العظيم كيخلي الخدمه هي take many times a day off of work just to help us in the house. هذا باه الاصدقاء وكيجيو كيخدم معنا الاصدقاء هنا في الدار الصراحه. كنفتخر بهم وكيفتخروا بيا. وكيف قلت لكم هما كانوا كيتمناو داك الولد جابوا لهم الله. وثاني هذوك الناس اللي كنت كنتمناهم انني كنت في الغربه ونلقاهم تما في جنبي ونحس بانهم راه عائله ديالي لقيتهم الحمد لله. هذا الشيء اللي كاين الخوت. باغي تقول شي حاجه؟ لا صافي شو لتحت شو لتحت أميرة وليلى شو لتحت على اميره وليلى waiting for me. كيتسناونا. هذا اللي كاين الاصدقاء. الله يسهل على اي واحد اللي كيتمنى شي حاجه ديال الخير الله يعطيها ليه يا ربي. هذا هو البلان ديال الدار اللي قلت لكم ديال جد المدام كان باغي يعطيها لينا مسكين. وهذه غير هذه الكلمه هذه قالها عنات ليا انا بزاف وكنت انا باقي غريب هنايا في هذه البلاصه هذه وحسيت بيه تقرب ليا في البلاصه وهضر معايا يعني بينو وبينو وعاد من بعد هضر معنا بجوج وعاد بوت المدام حتى هو هضر معانا وقالنا انا فلوسي انا سمحت لكم فيها خذوها. وهي الدار تقريبا راه تساوي 200
تقريبا واحد 260 حتى 270 مليون بحال هكاك الدار اللي ساويه. والصراحه انا عجبني الحال ملي قال لي هذيك الكلمه، ولكن في الاخر ملي قلت لي انا فهمته، اقسم بالله العظيم حنا الحمد لله راه ماشي طامعين وماشي كبرنا باننا مش داقين او لا باغيين شي حاجه ولا نطمعوا في الناس، لا يمكن. وانا كنقول لكم كنركز على ان البنيات عندي تما يكبروا يلقاونا درنا شي حاجه اللي حنايا كنتعنى بها. انا نقول لها راه درنا الدار الحمد لله. يعني شي حاجه اخرى دابا كيف قلت لكم، دابا بناتي داير لهم انا حساب في البنك، يعني كل سيمانه كندير لهم نحط لهم فلوس في البنك كل سيمانه. يعني ملي غادي يكبروا ان شاء الله على الاقل لقاو واحد 30 مليون او لقاو واحد 35 مليون الوحده فيهم، راه مزيانه. يعني راه مزيانه، يعني كل سيمانه نجي نحط لها 200 درهم 300 درهم. بعض المرات الشهر الا كانت الدخول مزيان وداك الشيء نحط لهم تقريبا 1000 درهم 1500. يعني هذا في الشهر. ملي غادي يديروا 18 عام تبارك الله راه كل الوحده غتلقى عندها واحد على الاقل واحد 35 مليون ولا 40 كاع. شكون قال؟ علم لله. يعني على الاقل تلقى عندها واحد الدفعه ديال الدار. الا بغات دير دارها هي بوحدها ولا شي حاجه، على الاقل دير تلقى عندها واحد البركه مجموعه. وهذا الشيء كان الصراحه كنصح به الاباء والله، ماشي اللي كنقول على كل شيء. كاين اللي مسكين ما فحالوش، الله يسهل على اي واحد اللي كيتمنى شي حاجه، ولكن اللي عنده يركز على هذه الامور باش يخلي ولادو، حيت ما كتعرف شنو كاين في وقت الزمان الاصدقاء. على الاقل كتلقى واحد الحاجه للقدام. وكيف قلت لكم ما بغيتش نطمع فيه، والحمد لله ربي ملي ما بغيتش نطمع ربي جاب التيسير. الحمد لله جاب ربي التيسير. الدار دنا قبل ما باقي في الحياه، حنا ما عرفنا شكون السابق اصلا. هو قال ملي غادي يموتوا وداك الشيء الله يحفظهم ولا يطول في عمره، ما باقي في الحياه والحمد لله درنا الدار والحمد لله على كل حال. شكرا لكم بزاف الاصدقاء، الله يسهل على اي واحد اللي كيتمنى شي حاجه ديال الخير، الله يعطيه عليه فضل النهار هذا الاصدقاء. وهذا مكان. شكرا لكم، تلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر، مع السلامه.